اهلا وسهلا مشاهدينا الكرام متابعي قناه شوف تيفي، مرحبا بكم معنا في هذا البث المباشر من هنا من الطريق السيار الرابط ما بين فاس وتازا. مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي، حادثه سير خطيره مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي، واللي اودت بحياه اكثر من حياه 11 شخص لحدود هذه الساعه، فيما تم نقل باقي المصابين الى المستشفى المحلي ابن باجه هنا بمدينه تازا. مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي، دائما وعلى المباشر، وهذا اللي استنفر عناصر الدرك الملكي هنا بالقياده الجهويه لمدينه تازا وكذلك السلطات المحليه، والى جانب القوات المسلحه الملكيه اللي قدمت الدعم الضروري واللوجستي، وكذلك عناصر القوات او رجال الوقايه المدنيه والقوات المساعده كما كتشاهدوا معنا مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي، الى جانب اعوان شركه طرق السياره اللي حاضرين لتقديم يد المساعده في هذا اثناء استنفار كبير ديال السلطات مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي. وكما كتابعوا معنا هو على المباشر في هذا اثناء حادثه سير، وللاسف ما زالت سيارات الاسعاف في هذا اثناء مشاهدينا كتنقل المصابين الى المستشفى المحلي، فيما تم نقل جثامين الضحايا الى مستودع الاموات كما كتشاهدوا معنا مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي وعلى المباشر، وكذلك بحضور السيد قائد المنطقه ديال السريه ودمليل، وكذلك عدد من المسؤولين هنا بالمنطقه مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي، دائما وعلى المباشر كما كتشاهدوا معنا. حادثه خطيره وخطيره مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي، مع بدايه الامطار الاولى هنا مشاهدينا وعلى المباشر. وفاه 11 شخص، 11 راكب او مسافر مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي كما كتشاهدوا معنا الان وعلى المباشر. ما زالت عناصر الوقايه المدنيه وكذلك مستخدمي الطريق السيار تقوم بتنظيف مكان الحادث، وهذا حجم الاضرار مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي. انزلاق حسب المعلومات الاوليه الوارده من هنا وعلى المباشر مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي، فوفاه 11 شخص لحدود الساعه. هذه المعلومات الأولية الواردة من عين المكان، فيما تم نقل مجموعة من الأشخاص من المسافرين إلى المستشفى المحلي لتقديم الإسعافات الأولية. فإن لله وإن إليه راجعون. تعازينا الحارة لكل أسر الضحايا، وكذلك نتمنى الشفاء العاجل للناس اللي مازالين كيتلقاو الإسعافات الضرورية هنا بالمستشفى ديال ابن باجة مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي. استنفار كبير كما كتلاحظوا معنا للسلطات المحلية وكذلك وللإشارة، فغادي نقرب لكم من حجم وقوة الحادث مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي. هذا أثناء بدات يعني عناصر الدرك الملكي كتحاول تفتح الطريق في وجه مستعمليها، فكما كتشاهدوا معنا خصوصا الطريق السيار هنا ما بين فاس وتازا. عدد من المسؤولين مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي هنا على مستوى إقليم أو على مستوى الإقليم، فانتقلوا لعين المكان لمتابعة عفوا مشاهدينا. فالأمطار نعم امطار الخير مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي اللي حجبات علينا الرؤيه في هذه الاثناء هذه، وكما كتتابعوا معنا دائما وعلى المباشر استنفار كبير ديال عناصر الدرك الملكي هنا بالقياده الجهويه لتازا، وكذلك القوات المساعده والسلطات المحليه ورجال الوقايه المدنيه، وعدد من المسؤولين اللي انتقلوا على الفور الى عين المكان مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي. زياده على ذلك مسؤولي الطرق السياره بالمغرب وعدد من سيارات الاسعاف اللي تم تجنيدها لهذا الغرض، اللي تم نقل عدد من المصابين الى المستشفى ابن باجة بمدينة تازا، فيما تم نقل المسافرين لوفاتهم المنيه مشاهدينا، وكذلك كما كنتابعوا معنا هو على المباشر حضور ديال عربات تابعه للقوات المسلحه الملكيه اللي قدمت يد المساعده والدعم اللوجستي فيما يخص نقل وجر الحافله اللي كانت يعني كما كتابعوا معنا طاحت في هذا الوادي. غنقربكم من مكان الحادث مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي دائما وعلى المباشر. فهنا قوه الاصطدام اللي وقع وقوه الحادث انزلاق، واللي صراحة باقي كنشوفوا يعني
رائحة الموت مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي. إنا لله وإنا إليه راجعون. هذا هو اللي غادي نقولوا. الله يصبر أهالي وأسر هاد الناس والضحايا هذه الحادث مشاهدينا. هنا قوة الحادث وهنا صور صعيبة وصعيبة أنها تشاف مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي. غنحاولوا يعني إنا لله وإنا إليه راجعون. ما زالت عدد من يعني صورة صعيبة وصعيبة صورة أنه نقلوها لكم مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي. لكن إنا لله وإنا إليه راجعون. قدر الله ما شاء فعل. هذا هو اللي غنقدروا نقولوا مكتاب الله. فتتعدد الأسباب والموت واحد، ولكن هذه حادثة سير مميتة مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي. نعم كنعتذروا على الصورة. نعم نفس المشكل. نعم مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي. كما كتشاهدوا معنا هنا قوه يعني الحادث وقوه الاصطدام الانزلاق اللي كان. فهنا عدد من الاشلاء كما كنشوفوها. الحاجز الجانبي والحاجز الحديدي. نعم عفوا مشاهدينا عفوا. فالمياه التي تشوفوا شي حاجه. نعم دائما وعلى المباشر. دائما وعلى المباشر مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي. وكما كتشاهدوا معنا هو على المباشر استنفار ديال عدد من المسؤولين هنا على مستوى الاقليم وكذلك السلطات المحليه اللي حضرات هنا. يعني كما كتشاهدوا معنا مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي. هذا هو الجانب اللي سقطت فيه الحافله واللي اودت بحياه 11 شخص لحد الساعه. ما زالت الدماء هنا وعدد مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي من يعني صوره صعيبه. هذا هو اللي غنقدروا نقولوا. دائما على المباشر كما كتشاهدوا معنا. إنا لله وإنا إليه راجعون. فقد تم نقل عدد من المصابين إلى المستشفى، فيما ما زالت عناصر الدرك الملكي هنا يعني تفتح تحقيق فيما يخص هذه الحادثة الفاجعة مشاهدينا إن صح التعبير. فإنا لله وإنا إليه راجعون. تعازينا لأسر الضحايا وكذلك نتمنى الشفاء العاجل لكل المصابين مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي. دائما وعلى المباشر. نعم كما كتابعوا معنا تم تجنيد كما قلنا عدد من سيارات الإسعاف وكذلك من المعدات اللوجستية لإخراج الناقلة أولا. كما كتشاهدوا معنا هنا مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي. عناصر القوات المسلحه الملكيه كتقدم الدعم اللازم الى جانب باقي القوات وكذلك الحمد لله على امطار خير. لكن صراحه حذاري. وهذا نداء لكل مستعملي الطريق. حذاري. ففي بدايه امطار كنعرفوا كيكون انزلاقات كتكون مجموعه من المشاكل على مستوى يعني الطرقات. فحذاري. ها هي اليوم فاجعه مشاهدينا متابعي قناه شوف تيفي تودي بحياه 11 شخص لحدود هذه الساعه مشاهدينا. وما زالت البقيه تقدم لهم الإسعافات اللازمة على مستوى المستشفى المحلي هنا بابن باجة. فعفوا على نعم مشاهدي